إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له الحمد لله الذي أنزل على الكتاب ولم يجعل له قيما. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله في عمرك وفي حياتك أيها الشيخ. قرأت القرآن حقا أيها الشيخ، ما شاء الله، بارك الله فيكم. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. ماكثين فيه أبدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده
روحي قيما قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا ما لهم من علم ولا لآبائهم
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إذ لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. ما شاء الله، لله تكبير، لله تكبير. بارك الله فيكم يا أيها الشيخ، قرأت القرآن حق تلاوته ما شاء الله. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. وإنا جاعلون ما عليها صعيدا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة. ما شاء الله، لله تكبير، لله تكبير. أنت وأنت يا حبيبي ما شاء الله. فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا بسم الله الرحمن الرحيم أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. آمين آمين. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لم قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي إلهكم إله واحد. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه